اول حاجة بغيت نبدا بها هي شكرا بزاف على الحب ديالكم، شكرا بزاف على les commentaires ديالكم، شكرا بزاف لاي واحد دعم هاد القناة ملي كانت صغيرة واللي كانوا فيها ناس قلال وكانوا فيها بزاف ديال الناس اللي امنوا وعرفوا بلي هما ماشي وحيدين. انا الصراحة كنت كنفكر هادي يومين وكنقول ربي حرمني من واحد الحاجة اللي سميتها عائله، وكبرت سنوات طويلة بعيدة عن العائلة ديالي، ولكن في الجهة الاخرى كان ربي تيوجد لي واحد الناس اللي ما تنعرفهم ما تيعرفوني، اللي انا تنبغيكم بزاف، واي commentaire كنقراها منكم كتفرحني وتنحس انكم لقيتوا واحد الشخص اللي ربما غريب الاطوار بحالكم، ربما ما تيفكرش بحال الناس اللي دايرين بكم. الاحساس ديال الارواح ديالنا ملاقيه مع بعض، الاحساس ديال اننا واخا ما تنعرفوش بعضياتنا، واخا ما عمرنا شفنا مع بعضياتنا، ما دوزنا حتى شي حاجة مع بعضياتنا، ولكن بيناتنا واحد ال lien كبير اللي ما يمكن حتى شي واحد ينكرو. شكرا بزاف لاي واحد كيكتب ليا les commentaires زوين، هضره زوينة تيشجعني. انا تنبغيكم بزاف وتنشكركم بزاف من قلبي، ومازال المشوار غادي يكمل ومازال غادي يكونوا بزاف ديال الحوايج اللي غادي نعيشوهم كاملين. وبغيت نقول لكم انه اي حاجة تطرا ليك باش تقويك، ماشي تطرا ليك باش تضعفك. في اي حاجة تطرا ليك كتكون كدوز منها دابا، سواء تحرمتي منها او ربي خداها منك وظنيتي انه هذه الحياة غير عادلة، انه ربي كبير ودائما ربي عنده العدل، وربي دائما غادي يكون كيوجد لك شي حاجة اللي انت ربما ما شايفهاش، اللي ما عارفهاش، ولكن ربي تيوجدها ليك وعارفك انك قادر وكتستاهل ديك الهدية الكبيرة. donc شكرا بزاف الحب ديالكم محاربين، شكرا بزاف لاي واحد دعمني، كنبغيكم بزاف. let's go الفيديو الجاي. افتتحوا الجلسة ديالنا اليوم بواحد الكلمة اللي غادي تكون كتسمعها دائما دائما دائما، غادي تكون كتسمع انه تيقول لك كلشي غادي يكون مزيان، كلشي غادي يكون مزيان، كلشي everything will be okay، everything will be okay، كلشي غيكون مزيان. عاود معايا، كلشي غيكون مزيان، كلشي غيكون مزيان، كلشي غيكون مزيان. امن باللي كلشي غيكون مزيان، ثيق باللي كلشي غيكون مزيان، تحرر من الخوف ديالك، تحرر من شنو كيقولوا لك انه غادي يكون جاي، شنو الدماغ ديالك تيقول لك غيكون جاي. كلشي غيكون مزيان، حيت دائما هذه هي النتيجة. حتى ما كتشوفش انه كلشي غيكون مزيان، كيكون مزيان، كيكون مزيان بواحد الجانب اللي انت ما كتبغيش تشوفه. كلشي غيكون مزيان، وانا متاكدة انه اي واحد تيتفرج في هذا الفيديو هذا اشارة ديالك، وماشي صدفة انك تتسمع لهذه القناة، وماشي صدفة انك كتسمع لهذا الفيديو، وماشي صدفة انك موجود وبالضبط دابا في هذا الوقت كتظن انه هذا ال message باغي يوصل لك، وهذا ال message بغى ربي انه يوصلو لك. tout simplement ال vibration ديالك و l'énergie ديالك كتبدل، كتبدل، كتحس بشي حاجة جديدة جاية، كتحس بلي شي حاجة ما عارفهاش شنو هي ولكن جاية في الطريق، كتحس بشي تغيير جاي، تغيير كبير جاي. وهذه الاشارة ديالك تنقول كلشي غيكون مزيان. بعض المرات ما تنثيقوش بلي كلشي غيكون مزيان، ما تنفهموش فوقاش نشوفوا داك الجانب الزوين ملي كيكونوا كيطراو الحوايج الخايبين، كنغرقوا في السلبية، كنغرقوا في الاحداث اللي تطرا، ربما حدث مورا حدث مورا حدث اللي تيخليك مشغول كتقلب على الحلول، حين انت غير مجبر انك تلقى الحلول، لان الحلول كتجي دائما مع المشكل، كتجي مصحوبه بالمشكل. فيما كيخرج شي مشكل كيخرج معاه الحل، وهذا هو القانون ديال الكون اللي انا ولا انت ولا اي واحد ما يقدرش ينكرو. ما تقدرش تنكر انه الكون كيخدم بواحد الميزان، كيخدم بواحد القانون معين، بواحد التذبذبات معينة، بواحد القوانين اللي كتظن انه الحياة ملي كتاخذ منك بزاف ديال الحاجات في الحياة ديالك. قلت لكم انه تتكون صعيبة علينا انه نثيقوا انه الامور غادي تكون مزيانه، كنبداو كنخمو وكنخططوا وتنديروا واحد السيناريوهات اللي ممكن انهم يطراو اللي كنتوقعوهم، اغلبية ديالهم كتكون موجودة او نابعة من الخوف ديالنا. وصراحة المحاربين بغيتكم تفهموا وتعرفوا انه هاد ال path هادي ديال الحياة اللي تنتمشاو فيها، وخصوصا انه كاين ناس عاديين اللي تعيشوا حياة ordinary life، واش انهم يكتشفوا ولا يعرفوا ولا يخوضوا ديك الرحلة ديال الروح ديال النفس، رحله احسن رحله اللي ممكن انك تمشي فيها، رحله اكتشاف شكون انت، رحله انك تامن وتعرف انه كل شيء غادي يكون مزيان، انه تعرف انه الامور كطرا وكتخربق وكتمشي بواحد الطريقة اللي انت ما كتفهمهاش، وماشي ضروري انك تفهمها، وماشي ضروري انها ت make sense for you اصلا. كاين. الكون وربي تيكون عنده واحد الطريقة اللي عجيبة باش كي turn فيها things around. كنقولوا انه كيكون في حال وكيرجع في واحد الحال واحد. انت ما عليك انك تامن وتعرف انه كلشي غيكون مزيان. راه واخا دابا تكون كما كنقولوا عندك مشاكل كبيره، واخا تكون ما عارفش وخايف من المجهول، راه انت you are not supposed باش تعرف شنو جاي. راه ماشي ضروري انك تعرف شنو جاي، ماشي ضروري انك تخطط لشنو جاي. خاصك فقط تخلي الامور تمشي كما خصها تمشي. ما تحاولش انك تفكر سلبي، حاول انك تفكر ايجابي وتخليك مع الجانب الايجابي، لانه ديك الافكار الايجابية هي اللي كتعطيك القوة باش تكمل، هي اللي كتخليك تكون انسان مزيان وكتحس مزيان، دير les tasks ديالك وقادر انك تكمل في هاد ال journey، انك تكون انسان محارب، ما تكونش بخيخيشه، ما تكونش انسان كيستسلم، ما تكونش انسان رطب في الحياة، ما تكونش انسان كيستسلم وما كيفهمش وكينوض كيبكي، ما تكونش انسان كترضى على نفسك الهزيمة، ما تكونش انسان كترضى على نفسك انه تعذب نفسك، ما تكونش انسان كتحرم راسك من الامل، من الحياة، من الفرح، من البهجة، من السرور، من العظمة ديال الله، من الهدايا ديال الكون، من شنو كيتسناك، من تكتشف شكون انت، تعرف الحقيقة ديالك، تعرف شكون انت، تسول اسئلة، تكون راه مع راسك ظريف. راه هادشي اللي تنقول لك راه ماشي شي حاجة اللي غريبة ولا عجيبة ولا غادي تمشي تقرا فيها مليون كتاب. الكتاب اللي خصك تقراه هو انت، كتاب ديال حياتي يا عيني هو اللي خصك تقراه. حاجة اخرى غتقراها yes غتعرفك وغتساعدك في ال journey وغادي تدفعك وغادي تخليك انسان amazing، ولكن راه كاين شي حوايج خصك انت ديرهم، كاين شي حوايج عندك انت الجواب ديالهم. راه ما يمكنش تبقى دائما كتقلب على ال information. ال wisdom كاينه عندك، الامل كاين عندك، باش تكونيكطا وتحس وتتلاقى مع ال intuition ديالك وت embrace ي little child ديالك وتعرف انه كلشي غيكون مزيان وتهدئ نفسك وتعطي الامان لراسك وتعطي لراسك رسائل زوينة وتقول كلشي غيكون مزيان، كلشي غيكون مزيان، وانا عارف باللي كلشي غيكون مزيان، وانا غنتقاتل وغنامن في داكشي اللي ربما ما كاينش، ما كيبانش، ما عندي عليه حتى شي clue. Une fois كتبدا كتامن بهذا الشيء كتبدا كتطلع ال vibration ديالك، كتبدا كتولي انسان unbreakable، كتولي انسان عظيم، كتولي انسان ما يمكنش، كتولي انسان خطير في الحياة، كتولي انسانه قوية، كتولي انسانه عظيمة، كتولي انت هي انت، القوة ديالك ما كتجلاش وما عمر غادي تاخديها من شي حاجة برا عليك، لا سواء كما كنتي بنت ولا دري. تنهضر généralement مع البنات ومع الدراري، حيت كنا كنبقاو انسان وكنا كنحتاجو شكون اللي يدعمنا، وكنا كنحتاجو شي واحد يقول لنا افلان كلشي غيكون مزيان، كلشي غيكون بخير، عافاك ثق. Donc انا هو داك الانسان اللي جاي يقول لك دابا كلشي غيكون مزيان، كلشي غيكون بخير، وتنصيفط لك تعنيقه كبيرة وتنقول لك امن بلي كلشي غيكون مزيان، تامن به، حيت الا ما امنتيش كلشي غيكون مزيان راه مشكلة كبيرة. كتبدا كت blame ي، كتبدا كتفكر سلبي، كتبدا كت attirer لك الاحداث الخايبة، كتبدا كت attirer لك الحوايج اللي ما بغيتيهمش، اللي كتخاف منهم. اكثر حاجة كتخلعك كتجر لها ليك، كتجر ليك دوك الحوايج اللي انت ما باغيهمش الا بقيتي كتفكر وبقيتي سلبي. ولكن في حين كتقول كلشي غيكون مزيان، كلشي غيكون بخير، انا قادر نوصل، ربي غيعاونني، ربي تيبغيني. واش تخربقوا نتوما؟ واش كتخربقوا؟ واش نتوما حمومق ولا مالكم؟ ربي تيبغيني، will help me، ربي غيعاونني. غتجي واحد المعاونه، واحد المساعده، واحد ال miracle، واحد الحاجة اللي كنت دفعت ليها شحال هادي غادي يعيطوا لي عليها يلا. ولكن هادشي كتوصل ليه ملي كتامن، ملي كتقول كلشي غيكون مزيان، ملي كتثق في الله، ملي كتامن. راه ما يمكنش غتمشي غتشري من امازون ال faith، I wanna buy faith، I want to نشري الايمان، no ما كيتباعش هادشي. عندك لداخل وخصك دير الغوص، خصك عرفتي خصك تدخل لداخل، ماشي تخرج على برا، خصك تدخل لداخل. Donc حاول انك تفهم انه القوة ديالك كاينه ملي كتكون انت وانت وربي وفي الطريق الصحيحة وكتامن، كتمشيو في الطريق، كيكون الحلم ديالك باين. راه كتكون just a matter of time، ما كتبقاش كتشوش، كتقول راه الحل جاي، شي حاجة جاية، I don't worry، I don't care، فهمتي؟ كلشي غيكون مزيان. ما كتوليش عندك حتى ديك الاستطاعة انك تفكر، تولي كت worry ناري وفوق، no كلشي غيكون مزيان، كلشي غيكون مزيان. Donc امن بلي كلشي غيكون مزيان، وثق بلي كلشي غيكون مزيان، وعرف بلي الامور كتشربك وكتخربق وكتحل ملي ربي تيبغيها تحل. وملي كيكون عندها ال right time باش تحل. Donc ما تحاولش تزرب، الحياة راه ديالك، it's your life، راه انت واحد مازال. Hey hey، calm down، حتى شي واحد ما غياخذ منك الراحة ديالك. تكالما وتهدن بشوية عليك، خطط ثابتة ومدروسه فقط، خطوة وحده. راه شوف، ما تبقاش تخطط 100,000 مليون، no، خلي الكون تا هو يدير الخدمة ديالو. خطه وحده، خطيطه وحده وصافي، next غيجي يجي مع ال next. خطط ليا 100 عام ديال غنشريو طوموبيل، غنشريو دار، غندفعو الكريدي، غنتلاقى مع جماكيه وقنا، داكشي ما منوش. Donc حاول انك تمشي مع الحياه، ما تحاولش تخطط ليها بزاف، لانه بعض المرات كتكون كتعطيك الحياة واحد ال cadeau وكتعطيك واحد ال gifts وكتصيفط لك الناس وكتعطيك بزاف الحاجات، ولكن راه ملي تتضرب راسك، كما قلت لكم، ملي كتضرب لك هذه مع الارض، كيكون هو ال perfect place to pray. مولانا جلال الدين الرومي قالها، ملي كيتضرب لك هذا ديالك مع الارض، donc ديك الساعة كتكون بينك وبين الله. شكون اللي غيعاونك؟ شكون اللي غيعتقك؟ شكون اللي غيعتقك؟ ربي اللي غيعتقك. Donc امن باللي كلشي غيكون مزيان، وباللي الامور غتحسن، وباللي انت ماشي بوحدك، باللي ربما كتبان لك انه الامور معنكشه ومعكشه، mais كلشي غيكون مزيان. Donc ثق فيها، ونتمنى تكون وصلتك الفكره. Donc شكرا بزاف اللي تفرجتي في الفيديو، شكرا بزاف على الوقت اللي عطيتيه. Peace, love and life.